عروسي بن أحمد بن محمد بن مصباح، لقب نفطي، مولود 22/7/54، مولود في منطقة المغيلة، خادم في كوبانية عام 76. بعد 76 أنا نخدم في ماكينة، كوندكتور تاع ماكينة، ملي دخلت كوندكتور تاع ماكينة، نخدم كان في الغابة. حتى الطبيب غادي يتكلم تقول له راهي عندي رورية ولا راهي كلية وجافية، يقول لك لا هذه مرض مهني. ديك تو عندي ظل العام الخامس، مش بالعام الخامس. هي ثم مضاعفات، لأن كنت كي هيك أنا قبل، ما كنتش كي هيك أنا كل شهرين ثلاثة نقص، كل شهرين ثلاثة، حتى في الميزان تنقص. أنا كنت نوزن 112، أول ما دخلت الدهليز نوزن 125، تو هاني وليت نوصل 108. علاش جرب من هذا من الدهليز. Bon, médecin responsable في السنتر هذا nous sommes à 76 malades, عندنا 76 مريض لي ديفيرون تيب دو مالادي ونيبل معناتها كي عملنا ليموتيليز معناتها الاسباب نتاع الامراض اللي تؤدي لتصفيه الدم اللي هي الديابيت، الاشتياء معناتها ضغط الدم، السكر، الحجر في الكلاوي معناتها لي كالكيل رينو هذوما لي تياز بليتو لي تياز رينا كالكيل الحجر. لي مالادي سيستيم معناتها ثم برشا انواع تاع امراض باطنيه اللي هي بالوقت مع بمرور الزمن تؤدي الى معناتها القصور الكلوي المزمن. خدم واش 30 سنه انا في كوبانيه، كوندكتور تاع ماكينه انا، والماكينه هذه فيها الخبر ياسر، تشوفها من بعيد تقول هذه كيفاش الناس تخدمها من الغبره نتاعها، بيبان تلقاها خايبين، شبيبيك خايبين، الجونات تاع البيبان مش موجوده، وتلقى الناس تخدم عليها هكاك. ثم ناس برشا مرضى مش كيف انا، ثم مريض بالكلاوي، ثم مريض بالرواري، واحد مريض بالكبده، وفي الكونسير الفصفات هذا يعمل ماده من الكونسير. التلوث ما يعطي الحاجات اخرى، مثلا احنا شنو المضار تاع السي بي جي في الريجيون تاع لي سي جي، سيرتو لي سي جي اللي هي لا بوليسيون تعطي الاشياء اخرى اللي هي تعطي ثم دي ديفيرون تيب دو كونسير كي ابري دي زيتود وكذا كي سون بروفي اللي اكل لا بوليسيون تاع السوفر هذيك والبخاره كوتشيك لي ماتيير شيميك هذوكم ا لون تيرم خاطر يؤدوا الى سيرتو خاصه هنا في قفصه عندنا تو الامراض كونسير دو بومون. كونسير دو بومون موجوده برشا لي زيتود اللي تعملت وكذا يقولوا اللي انديريكتومون لا بوليسيون معناتها هذه مخلفات سيلارتيسمون نتاع لا بوليسيون نتاع لي سوجي معناتها اللي دي لا جروب شيميك في قفصه اللي هي نجم تكون سبب سي با سور مي دي زيبوتيز سون دي زيبوتيز هذوما. الماء مسخ تلقاه البتيه مصدع وعامله كالزغلان، الناس تشرب فيها. اللي يوري لك البتيه نتاع الماء ما كانش قبل يهزوا فينا في البديره، كانوا استرنات تدخل في الفاقو تلقى مسخ بالفوسفات، تلقى فيها الجرناء، تلقى فيها الزغلان، تلقى فيها السسمة الزدد، تلقى فيها السسمة الاخضر الخز معبي بالتراب، الناس تشرب منه. هاتك تشكي النقابه ولا حاجه، النقابه ديما في ديال الكوباني تحارب كان مع الكوباني ما تحملش مع المواطن خلاص. صحيح. مثلا امراض السي بي جي اللي عندنا هنا الامراض المنتشره اللي هي نتيجه على تلوث المائده البيئيه بالفوسفات وكذا، عندنا الفليوروز، عندنا الفليور، نسبه تاع الفليور تطلع برشا في الماء اللي هذه كي اتاك لي جون تمس العظام معناتها، فهمتي ولا؟ فليوروز يسموها، تعمل دي دولور اوسو وكذا وكيشاشه العظام، هذه حاجه من الامراض مخلفات البوليسيون تاع السي بي جي، موجوده برشا في المتلوي وموجوده في المضيق. سيرتو معناتها هذوما زوز، وثم امراض اخرى بيان سور اللي هي كيما الحساسيه لازم وكل شيء، خاطر ماك تعرف السوفر والنتيجه نتاع معناتها البوليسيون تاعها وكذا تعمل اك ليزيريتاسيون سيكسيسيف وبور لا سويت لي جون هذيك يديفلوب اون سورت داليرجي لك الماتير هذيك، خاطر تو الاكثريه تاع العباد اللي تخدم في لو سي جي عندهم اللي مش ازماتيك عنده بتيت اليرجي معناتها عنده حساسيه مفرطه لك الحاجات هذيك والون تيرم كي تبدا ما تدواش بالباهي وكذا وصلنا للربو اللي هي لازم. En principe, on doit faire beaucoup de choses. Ça met des études, on doit surtout lutter contre la pollution. Par exemple, par les raffineries, tout ça, il y a beaucoup de choses qu'on peut le faire pour prévenir ça, pour prévenir le retentissement de la pollution. Sur le plan écologique, sur le genre, sur tout ça, tu vois.